فاللهم يا رب وسع علينا في أرزاقنا، وأعطنا حاجاتنا التي في صدورنا ولا يعلمها إلا أنت، ولا تتوفانا يا مولانا إلا وأنت راض عنا. يا جماعة والله العظيم انتوا كنتوا مخوفيني من الاونلاين وحاجة الاونلاين ليه؟ ما طلعت حلوة وبنت ناس وبتجيب لك الحاجة لحد عندك وكل راحة. تعالوا شوفوا بقى النهاردة انا جبت ايه من امازون. النهاردة اتصلت وجبت الحاجة دي من شركة امازون. فانا كان طبعا انا جاي النهاردة اوريها لكم واصور معاكم واوريكم النهاردة اللي عايز يبتدي لو بقناة بسيطة بحاجات بسيطة احنا نجيبه ايه ونعمل ايه، عشان في ناس كتيرة مش عارفة ايه الستاند. طبعا صحابات القنوات الصغيرة وانا منيكم ما كنتش اعرف ايه الستاند ولا ايه. طبعا نحن ايه فايدته ولا ايه مثلا عايزينه في ايه، يعني الحاجات دي كلها ما كناش نعرفها. طبعا انا بقول لاخواتي اللي بيفتحوا كل قناة صغيرة، طبعا وانا من ضمنكم برضو، ايه المطلوب؟ مطلوب يا ست الكل ان احنا نجيب السند زي ده، بس نجيبوه الملتون بتاعه حلو ويكون نضيف. عشان انا جبته في الاول خالص بصراحة ما كانش حلو خالص، وما قعدش معي شهرين حتى وانكسر. بس بصراحة الشركة دي كانت قايله لي عليها اختي، عشان هي بتجيب حاجات منها، عشان هي عروسة كده بتجيب حاجات منها، فشكرت لي فيها. والصراحة حاجتها حلوة وجميلة والله العظيم ورخيصة، يعني مش غالية. انا كنت جايباه من عندي اغلى من كده بياما، يعني ده جايباه 350 جنيه لحد عندك. انا كنت جايباه من المكان اللي انا ساكنه فيه، جايباه ب 450 و 470 كمان. يعني بص في توفير كديه. وغير ما الحاجه يعني الستاند ده انضف بيامه عن اللي انا اشتريته بصراحه. ده فيه 5 قطع. الستاند ده بيبقى فيه 5 قطع. طبعا انا بنصح بيه اي اخت ولا اخ ولا اي حد يكون فاتح قناه. بصراحه ربنا الستاند ان كان في تصوير روتين او تصوير مثلا حاجه عايز تعمليها، بيبقى الستاند حلو وبيديك اضاءه وبيديك حاجه حلوه. اما الستاند التاني كنت انا عايزاه، ده ستاند صغير بيتحط لو انت فاتحه لايف، بيتحط قدامك. عامله اكله خفيفه كده انتوا بتعمليها مثلا بسرعه، دي بتركبيه بصي قاعد كده برضو قدامك. برضو الستاند ده يا حبايبي ب 112 جنيه، ب 112 جنيه. يعني هما الاتنين مش عاملين 500 جنيه. ما تاخدوش سمعة ان شركة امازون وممكن يجيب لك سعر غالي. انا كنت خايفة منها بصراحة، فلقيتها اسعارها حلوة وحاجتها حلوة. واختي اللي كانت معاملاها انا لا، انا اول تعامل ليها بصراحة معاهم، بس عجبتني الحاجة فحبيت اوري اخواتي وحبايبي اللي طبعا بيفتحوا قناة ولا عايزين يعملوا اي حاجة، فدول مطلوبين. الستاند الصغير ده بص انا عاجبني قوي، صغنطوط كده وحلو. وبصراحة انا شغالة بيه اليومين دول، مريحني احطه على الرخامة، اعمل الوصفة، اعمل الحاجة، بفتح لايف. عجبني بصراحة حلو. اما الستاند الكبير ده بيترفع ليه 3 مستويات. 3 مستويات بيتركب برضو، ليه طريقة في التركيب ركبته بنتي. وده تركيبه حلو برضو، بيدي معاكي بقى ايه لو انت عايز تعملي روتين في مطبخ، عايز تعملي روتين في صالة يعني حلو معاكي برضو، حلو معاكي لو بتصوري الوجبات او بالحاجة اللي بتعمليها برضو. بصراحة الاتنين ما تقدريش تستغني عنهم، الاتنين حلوين وطعمين. تنسوش اللايك والاشتراك لاختكم ام هنا على النصيحة الحلوة دي والمشتريات اللي انا اشتريتها الحلوة اللي هي فرحتني النهاردة.